نعتبر يمكن بالنظرة ال macro اقتصادية والتوجه الراسمالي اللي كاين عند الحكومة وخدمه راس المال، يمكن تعتبرنا حنا عالة عليها، وما كرهتش يشد المتقاعد تقاعد ويموت. الله اكبر. نعم. لهاد الدرجه؟ لهاد الدرجه، لان ملي ما تتعتبرناش وملي تتكون جميع الدول تكرم المتقاعد وفي دولتنا لا تعير اعتبار للمتقاعد، اذا راه دايرة كفوف الضرعه باش تموت باش تستفد من هذاك. لايك ايضا. وضيفوا داك اللي تيشد 800 درهم ملي تيموت شحال تتشد الارملة ديالو؟ النص. واش هي الكرا؟ واش الشربه قلبت قجه تعلق بها راسها؟ لا حول. واش حنا عندنا مسؤولين علينا ومسؤولين على تنمية الوضع المعاشي ديالنا؟ هاد الحكومة ملي تتزيد الاسعار ما تتفكرش هذاك المتقاعد.